السلام عليكم كاع les Algériens، كاع les Algériens، كاع les Algériens، السلام عليكم. اش غادي نقول لكم؟ خالد غادي يقول لكم باللي صحة رمضانكم وصحة عيدكم، وتعيشوا ان شاء الله بخير على خير. بصح غادي نهضر هضره، غير هضره، غير بشوية نتفاهموا. الانسان ما يعرفش خو الانسان كي داير. هذا فيسبوك انا نحكوا فيه، كل واحد يعبر على المشاعر تاعه ولا مانيش عارف. بصح غادي نهضر غير حاجه. شابه صباح، c'est un grand plaisir اللي هضرتي هضره حلوة وشابه، وان شاء الله بربي تكملي في هضرتك، ما تزيديش تغني. و ici غادي 3 mois، 4 mois غادي تبياضي في وجهك، غادي ربي يفتح عليك ان شاء الله. وصحة رمضانك شابه صباح، سمعنا les messages تاعك. شنقول لكم؟ شابه ورده، شابه صباح، شابه جنات، دليله، شابه دليله، نتوما ماشي شباب، غير راني نقول لكم شباب صافي شغل درت معاكم. دوك من بعد غادي نهضر، دوك من بعد تفهموا الشابة هذه شايله شابه. والشابة هذيك اللي دير تاع كريستيانو مانيش عارف كسموها، لا لا مش عارف كسموها، سموها والله ما عرفتها كاع، هذه اللي راهي دايرة. المهم هذه chanteuse كمي تفكرها نقول لكم عليها. شابه نقول لكم essayez باش من رمضان ان شاء الله بربي صوموا بالصحة والهنا. انا قادر نقصفكم في خمسة، كي ندير لكم بهدلكم اقسم بالله نلها لكم نعييكم. بصح كاينه حاجة سموها ان الله يهدي من يشاء وبالتي هي احسن. الدين يسر ماشي عسر، غير بشوية نتفاهموا. غير فهموني، les vidéos تاعي على بالي بلي راهم يوصلوكم، راهم يشوفوهم les chanteuses، راهم يشوفوهم les chanteurs، راه يشوفهم الشعب. راني ندير حاجة راهي توصل، انا نفيق نعرف، سموني خالد الفياق، نعرف انا ما كاش غادي اللي في جيبي وما كاش اللي غادي يحبسني، غير ربي سبحانه وتعالى هو اللي غادي يحبسني. غادي نقول لكم باللي essayez ان شاء الله كي les chanteurs كي les chanteuses، essayez من رمضان تصوموا بالصحة والهنا، يجي العيد تعيدوا بالصحة والهنا، اللي عنده ولاد الله يشد له فيهم، وتوبوا توبة نصوحة بإذن الله يا ربي. اللي راه يسمع في هذا الفيديو ينشره في سبيل الله. انا ماشي chanteur ولا حاجة كبيرة ولا، انا عبد ضعيف كيفي كيفكم، نجم نوقف معاك normal بصفة انسان ونحكي معاك ونقريك ونفهمك وكاع. نجم الصغير يدي من الكبير والكبير يدي من الصغير. راني باغيكم نتوما les chanteuses و les chanteurs باذن الله يا ربي. انا نهضر معاكم من القلب الصافي، اقسم بالله لا لحمي تشوك وراني نهضر معاكم. ان شاء الله يا ربي لا عندي دعوه، ربي يتقبل دعوه اي انسان لا خرجت من القلب. غير فهموني، انا c'est vrai كنت نكلاشي فيكم، كنت نكلاشي فيكم، راني مستعرف وزيد نستعرف ونزيد نقولها ماشي 100% 1000% بلي كنت نكلاشي فيكم. علاش كنت نكلاشي فيكم؟ باش نشيع بيكم. ايوا راهي الشيعة، راني بعيد، راني في بلاد، راني بعيد عليكم ب 17000 كيلومتر، راني بعيد راني في Sud Afrique. الشيعة خليها تما في الجزائر، كون بغيت نشيع كون شيعت في الجزائر في 2009 mais كنت ندير في les vidéos. غير بين نقول لكم غير حاجة، غير فهموني، chanteuse ولا chanteur لاك تشوف فيا هكاك مقابلني، خلونا من الشعب، خلونا من les commentaires، ربي يسهل على الشعب. انا ما نلهل حتى الحاجة، انا مادام نشوف روحي في المراية ونشوف روحي à l'aise و bien في عقلي moralement مليح، ما نحوس على واحد كاع اللي يقول لي انا من ندير على راي الناس، راي انا وين نديره، ما على بالي بحتى واحد في الكره الارضية، انا غير ربي هو اللي داري بيا. بين نقول لكم اذا راكم تشوفوا فيا ترافيرس، شاب بلال الصغير، حسام، نادر، سماتي هذا، les chanteurs هادو كاع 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 اللي هادو راهم يغنوا في الكباريات، شاب رضا، شاب هشام، كاع كاع، محمد خساني، كاع هادو اللي راهم زعما كيما نقولوا داخلين في الفن، داخلين في الراي وكاع داخلين في كل شيء، اللي راهم كيما نقولوا يديروا في صوالح bizarre. شابه جنات، شابه راكم شبان بزاف، راكم شبان بزاف كاع كاع. غادي نقول لكم حسام كاع كيما راكم ان شاء الله يا رب. على بالي كاين اللي مازال راه في قلبه هكا تاع الدنيا، راه يقول هذا علاش راه يهضر كيما هكا، نقد به ناكله. بصح لا، essayez كونك à l'aise، ça y est غنيت، ça y est درت، خلو وهران à l'aise، خلو دزاير à l'aise، خلو بجاية à l'aise، خلو عنابه à l'aise، خلو تندوف à l'aise، خلو كاع الناس مريح moralement، الناس تلها في خدمتها، غير المشاكل اللي رانا فيهم وتزيدوا نتوما تلاهوا في الشعب. خلوا الناس تعيش la belle vie، كل واحد يدبر خدمة واحدة اخرى، يحل compagnie، يحل شركه، يدير حانوت، يدير حاجه، كاين خدمة بزاف. يروح لفرنسا، déjà عندكم كاع راكم des artistes، عندكم carte d'artiste، راكم تخرجوا l'Europe وتجوا كاع، هربوا l'Europe، خلوكم الغناء، بدل العقلية تاعك. السلام عليكم، كي راك داير؟ وربي تابع عليا ومانيش نغني وكاع، كيما قال لك بلي انا غير رسالة وصلتها وصاي. انا على بالي اني نحس انا تاني عندي صوت شباب، قادر ندخل استوديو نعمر ونشيع كيفكم ونولي كيفكم وكاع، قادر في رمشه عين. بصح لا، ما بغيتهاش، parce que علاش؟ بويا ما غناش وكاع غنى بويا، انا ما نغنيش. راني عارف شراني نهضر 100%. انسان يتحكم في روحه، انسان ربي عطاه عقل يخمم به، ربي عطاك عقل خويا خمم به. déjà la preuve تبدل الليل بالنهار، تدخل هكا الملاهي ميكرو وتغني، الشعب اي الشعب زعما غادي يلهالك. ما نزيد تروح محمد بن شنات. المهم كاين les chanteurs بزاف مازال ما جبدتهمش. المهم كاع en général كاع les Algériens، غادي غير نقول لكم الشعب منا طق طق. انا ما على باليش بالشعب، انا الشعب قاسم، الشعب يحب اللعب، ما على باليش به كاع. غادي نقول لكم غير حاجه، الشعب هذاك غادي يدوم لك، غادي يدوم. شحال غادي تقعد انت؟ غادي تقعد 40 عام، 50 عام، toujours شاب، ما تكملش كاع، ما صرالك جا حادث مرور قدر الله ما شاء فعل، ما غاديش تروح. يا خوتي قسما بالله لا ما القلب الصافي خالد راه يهضر معاكم. اللي بغى يكرهني انا معليش، ماشي problème، ما نديرلاش في جيبي، قادر ما نديرش فيديو، انا ما لهاش للشعب كاع. غير نقول لكم غير حاجه، انا نخسروا في الجزائر. يا please please، بارك الله فيكم، شكرا جزيلا. خالد معكم يقول لكم تصوموا بالصحة والهنا، وان شاء الله ال message هذا يوصلكم، والسماح والسلام وبارك الله فيكم. وباذن الله باذن الله باذن الله من العيد اللي ان شاء الله نسمعوا باللي هاد الملاهي ما راهمش يخدموا، هادو les éditeurs، هادو اللي حالين des cabarets، هادو ان شاء الله باذن الله هادو ما يديروش هاد الصوالح. كملوها كيما هكا، فوتوها bien، وكل واحد ان شاء الله باذن الله نسمعوا هكا. نقول لك بلي الشاب بلال الصغير الله يبارك ما شاء الله، الشاب حسام، الشاب نادر ثاني الله يبارك عليهم ما شاء الله عليهم، تبارك الله عليهم. ما بغاوش يروحوا في ديك الطريق وكاع في الهاوية وكاع وجهك يكحال، كباري، رافد ميكرو تغني، هادي 100، هادي 100 اورو، هادي 80 اورو، وين تروح وين؟ اقسم بالله يا خوتي والله ما كلبنا، اقسم بالله ما كلبنا. مانيش نقول هكا انا كون عندي حاجه، انا هذه حالتكم تهمني. انا غير message لخوتي وكاع، راني عارف، راني حاس بكم الفنانين باللي غادي يكون ما تخدموش ما تاكلوش، بصح اقسم بالله علي العظيم وتحبسوا هذا الشكل، وجهك يتنور، ربي يفتح عليك. ما غاديش نكمل الهضرة خاطر كون نكمل الهضرة ما غاديش نحبس كاع. وبارك الله فيكم، وسمحوا لي من باب الاحترام الى بهذه هضرتي dérangيت واحد، اذا فهمتوني bien. بارك الله فيكم، شكرا جزيلا. والفيديو الاخير خالد ما غاديش تزيدوا تشوفوه. السلام عليكم، بارك الله فيكم، ربي يهديكم.